قولونه سيد، قولونه. سيد هذا علاوي بن حسين ما يستحي، يعني هسه شاب ما يقدر يكف نفسه، صدق كذب، عيب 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 والله. سيدة كنا تكسر احمد ربك انت. اطبقني خالص. ولك انت سلامات. كافي، بس كف نفسك شوي. نسيت. نزله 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 نزله، اطبق اطبق، نزله. انت ايش سويت فينا؟ انت خاطر الله. راح تطيح نسلوني. الله على الريحه. يقول لي عطرك الله على الريح. نزله نزله نزله. ولك انت تتفلسف. هسه هي انا اريد اعرف هي سائل لو معي انت على مود افتهم. هسه ما بطل انا بسويها. انا بطني، انتم تضحكون علي، نزلوني. خطيه بطنه سيد. رحم الله والديك. خطيه بطنه. رجعوني مارو، رجعوني. خطيه سيد. انا تايب منك. حياتي ما شام فيش خيسي شوين. ادري ما ادري، يعني ما اقدر اوصفها بالله الكريم، راسي صدع، لا اله. الريحه بالسياره بالسياره. اطبق اطبق، شنو اختنقنا؟ اطبق، خلي اخذ تاكسي. ربك قلنا احنا هنزل يا معود، خذونا تاكسي، هذا قتلنا. اختنقنا، شنو هاي؟ ايش ما اكل ادري. خذ له تاكسي. سجاد، خذ له تاكسي، هذا خذ له تاكسي بالحسين، عيب ما يستحي. عيب بالعباس. بالقران عيب. بالعباس عيب. بالحسين اشق هدومه. بالعباس. باوع. طيب سيد المون علي وين؟ انا ما شايف ضرطه. يا اخي ايش بيك انت؟ ايش بيك؟ ايش ماكل؟ سيد معتي. خطيه مؤثر سيد، روح تاكسي، روح تاكسي، روح اجل لك تاكسي. روح تاكسي، روح روح روح. انا ما تقول لي المنجي يصيح عليك. ملابسي ريحه ما ينطيني قلبي. خالي. بس هذا. خالي خالي، لا خالي خطيه. انا ما صعد بالسياره والله. لا لا. لا والله ما صعد والله. لا خالي، اقول يا الله خالي وين نعوفه؟ الم وين الالم بالضبط؟ انت قولون انت؟ ما اقدر اكضبه. لا. اقدر اكضبه. لا حول ولا قوه. ما كنت كذي. لا لا لا، يلا خل نروح، خل نروح، خل نروح. لا ما كبوا يعني. راح اسيطر على روحي. خلوا خطيه، اخير مره، اخير مره، اخير مره. ارجع انا طبعا المستشفى ورحنا لهذا وهديت لك واحده، شو اسوي؟ ما سيد راح اسيطر. سيطر سيطر، صعده صعده صعدة. لا لا لا، صعده صعده. روحك ايش بيك صغيرون؟ يابا ما يقدر، بطنه هي شنو هي؟ روحه يسيطر. يا المن جبتوا، قلت لكم خل نعوفه، قلت لكم خل نعوفه سيد، قلت لا زوين، هو يريد زوين. يا اخي هو يريد شوي. كان هو يريد زوين، خطير غير بطنه شو يسوي الرجال؟ لو خلوها باكر رايحين. والله العظيم. بطنه. سيطر على روحك، حاول شلون ما كان. سيطر على روحك بروحك. اي اي، يلا يلا يلا، هاي ما بقى شيء، ما بقى شيء، وصلنا رجع. احنا وكلش نمون عليك وما قدرنا نتحملك، يعني يوم خطار شيء. لا لا، ريحه قويه، ريحه. يا اخي هو الزلمه. ريحة قوية، ريحة. لا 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 ما نقدر. لا لا، سيطر على روحه، ماكو ماكو. ما نقدر والله. ماكو ريحه، ماكو ريحه. هو خطيه، انا اقول خط سيد شنو الخطيه؟ ما خطا الله. هسه مو قلت راح اخذ روحي. صماماتك مو قلت تسيطر على روحي، صماماتك مو قلت تسيطر على روحي. الله خيزتك. اترك الله يحيي الولد على هنا. جاي جاي. لا زيد ما جاي احد. بس كف نفسك. اختنقت اختنقت يا ولد. قلبت بطني راح اسوي بالسياره. اختنقت انا بالعباس. ما شمت. بطني هاجي الالم. سيد اختنقت، اطبق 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 علي ابوي. اطبق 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 اطبق، خرب انه خالي، اطبق خالي. عدانا هذا فيروس. خالي خالي، بس اطبق رحمه لابوك. سيد. حيدر جاي يحكي وياي، يقول رحت السنه المستشفى وما خلونا نطب. يا حيدر. حيدر لمانه. شو وين نروح هسه؟ جاي. خالي وصلنا البيت الولد، قد روحك. سيطر سيطر. والله فدوى لا تفشلنا. احمل والدك زيون.